لله المالك المنان من فضل ديننا على سائر الأديان من أجل نزول القرآن وقيد لنبيه أصحابا يمشون على الأسبان والصلاة والسلام على مبعوث الثقلين على الإنس والجان وعلى آله وأصحابه وأصحاب العز والشرف والإرفان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. أما بعد، أيها الجمع البقور، قبل كل شيء أحييكم بتحية أهل الإسلام وأهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إخوة الإسلام، إن القرآن هو الكلام لرب العالمين وحبله المتين وصراط المستقيم ونوره المبين. أيها الإخوة الإسلام، القرآن وهو اسمة لما اعتصموا به وشفاء لما في الصدور. يا إخوة الإسلام، من قال به صدق ومن عمل به أجر ومن دعا إليه هدي إلى صراط المستقيم. أيها المستمعون والمستمعات، أتعلمون من هو خيار هذه الأمة؟ اسمع إلى حديث التي رواه البخاري عن عثمان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ومن فضائل قراءة القرآن إن قارئ له بكل حرف 10 حسنات. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويذو به آخرين. لا ريب فيه إن الله يرفع بهذا الكتاب ولصاحب القرآن أجر عظيم في الدنيا والآخرة. ويقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها. وفي عند آخر أنا أدعو ربي وربكم اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزننا وذهب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. والسلام عليكم.